الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Good morning everybody. Welcome back to our educational program أستاذ على الهواء في مراجعة جديدة بإذن الله تعالى في الإنجليش، وإن شاء الله النهاردة هيبقى عندنا جرامر يونت 4 ويونت 6 بإذن الله تعالى. نبدأ يا أولاد كده على طول. النهاردة عندنا يونت 4 Women in History، وطبعا احنا عارفين ان احنا بنتكلم عن 4 شخصيات مهمين جدا: دكتور عائشة عبد الرحمن، وعندنا فلورنس نايتنجيل، وعندنا لطفية النادي. اوكي، بالنسبة للجرامر بتاعنا الريلاتيف كلوزز. ريلاتيف كلوزز اللي هي ضمائر الوصل. يعني ايه كلوز اصلا يا شباب؟ كلوز is a part of a sentence، جزء من جملة. اوكي، عندي طبعا الريلاتيف pronoun نمبر 1 who، اللي ممكن equals that، ده بنتكلم عنه وبنشتغل بيه يا اولاد to talk about people، عشان نتحدث عن بشر. subject او object، يبقى who او that subject او object. اوكي، طيب عندي whom دي to talk about people object بس. اوكي، whose to use instead of his her their its، يعني بتحل محل ضمير ملكية. اوكي، which equals that to talk about things، للتحدث عن الأشياء. تمام يا أولاد؟ طيب where to talk about a place. اوكي، للتحدث عن مكان، يبقى المكان where. تمام، وممكن بعد شوية هنقول إن ممكن يبقى المكان which في وجود preposition حرف جر، أو as a description for a place، وصف للمكان. when طبعا to talk about time، للتحدث عن الزمن. طيب what، عايزين نقف عند what شوية. what يا أولاد طبعا زي ما أنتوا عارفين equals بتساوي the thing that أو the things that، يبقى معنى كلمة what the thing that، الشيء الذي. اوكي، ولازم يجي قبلها verb يا اولاد. what لازم يكون قبلها verb، قبل what before what لازم يكون عندي verb. اوكي، بعد كده طبعا عندي which زي ما انا قلت. خلي بالك بقى، من الممكن ان تكون للمكان ومن الممكن تكون للزمان في وجود حرف جر يناسب الزمان ويناسب المكان، او وصف للزمان او المكان. هقف معاكم في الحته دي شويه. احنا قلنا وير للمكان، اوكي، ووين للزمان. تمام، الوير والوين تتحول ويتش في وجود حرف جر يناسب المكان ويناسب الزمان. يعني ايه يناسب المكان ويناسب الزمان؟ طبعا انا عندي الاماكن الكبيره، طبعا المدن المحافظات تاخد ان، والاماكن الصغيره ميتنج بارتي سكول تاخد حرف الجر ات. تمام، بالنسبه للزمن عندي الايام بتاعت الاسبوع بتاخد اون، عندي الشهور والسنين بتاخد ان، عندي الساعات بتاخد حرف الجر ات. اذا تواجد حرف جر اوكي من الحاجات اللي انا قلتها دي، هتتحول الوير بتاعت المكان الى ويتش، وتتحول الوين بتاعت الزمان الى ويتش. تمام يا اولاد؟ طيب تعالوا ناخد اكزامبلز كده سريعه وتوضيحيه برضو للموضوع دوت. انا ممكن اقول I met آية who bought a new mobile. انا هنا بتكلم عن آية والكلوز بتاعي who bought a new mobile، لان يكون اصل الكلام I met آية bought a new mobile. شلت آية اللي هي بالنسبه لي subject وعوضت عنها بهو، يبقى انا I met آية who bought a new mobile. I met آية whom I told you about، كان في الاصل I told you about her ده object، يبقى انا I met آية whom I told you about، زي ما اتفقنا whom محل الأوبجكت فقط لا غير. اوكي، طيب I met آية about whom I told you. خلي بالك بقى، حرف الجر انا ممكن اجيبه قبل whom بالنسبة للعاقل، يعني مع whom ممكن اقول about whom to whom with whom. اوكي، طيب I saw the mobile which آية bought. I saw the mobile which آية bought. أنا هنا بتكلم عن الموبايل، والموبايل بالنسبة لي غير عاقل it's a thing، وبالتالي آية bought it. آية bought it، يبقى أنا قمت قايل I saw the mobile which آية bought. خلي بالك إن أنا حذفت it اللي أنا عوضت عنها بالريلاتيف كلوز which. طيب خلي بالكم من حاجة بقى،
هو او which لما يجي وراها subject انا ممكن احذف الهو او الويتش. اوكي، فانا اقول I saw the mobile آية بوت، يبقى ممكن نحذف which عشان بعدها فاعل. خلي بالكم من الجزئية دي. طيب I met آية whose mobile was expensive. طبعا whose mobile كان اصلها زي ما انتم عارفين her mobile، موبايلها. تمام. I went to المنصورة، المنصورة ده مكان صح؟ طيب where I was born، ممكن اقول I went to المنصورة in which I was born، وممكن اقول I went to المنصورة which I was born in. خلي بالك هنا الاماكن زي ما انت شايف كده، انا لعبت بوير I went to المنصورة where حيث المكان اللي انا I was born. كان اصل الكلام هنا I was born in المنصورة، حذفت in المنصورة وعوضت عنها زي ما انت شايف بوير. طيب ممكن اعوض عنها بin which. تمام. طب ممكن اقول I went to المنصورة which I was born in. يبقى لما يجي لك الجملة فيها place، مش عايزك تتسرع لو سمحت، اهدى كده وشوف الجملة لاخرها. لقيت حرف جر اتغيرت الوير وبقت which زي ما انت شايف كده، ما لقيتش حرف جر اتعرفت اشتغلت على where زي ما انت متعود. اوكي. طيب I love Friday when I have a holiday. وممكن اقول I love Friday on which I have a holiday. نفس الكلام. التايم when. طب انا بتكلم عن يوم، ممكن يتحول الى which في وجود on بالنسبه لايام الاسبوع تاخد حرف الجر on، وممكن اخد on قبل which فتبقى I love Friday when او on which I have a holiday. تمام. This is what I said last year. This is what I said last year. خدت بالك هنا what قبلها ايه؟ قبلها is verb ولا مش verb؟ verb. طيب الكلام ده معناه ايه؟ الكلام ده معناه this is the thing that I said. يبقى لو شلت what وحطيت the thing that يبقى انت كده ماشي صح. وخلي بالك دايما what قبلها verb. اوكي؟ طيب عندي جزئيه من الجزئيات المهمه قوي في اليونت ده واللي بتيجي في الامتحانات كتير، البريبوزيشنز بيفور الريلاتيف كلوز، حروف الجر مع ضمائر الوصل. اي حرف جر ممكن يتحط قبل اي ضمير وصل، بالنسبه لهوم، بالنسبه لويتش، ممكن كمان هوز احط قبلها preposition حرف جر. طب ازاي يا مستر ناجي بنحط حرف الجر؟ طبعا حضرتك لازم تكون حافظ حروف الجر اللي بتيجي مع الافعال المعينه والحاجات اللي انا قلتها، الاماكن والازمنه وحروف الجر بتاعتها. تعال ناخد اكزامبلز على الكلام دوت. الجمله هنا نمبر 1 Lord of the Flies is a story in which a group of school boys are shipwrecked on an island. لما تلاقي story يبقى الستوري اللي فيها القصه اللي فيها يبقى Lord of the Flies is a story in which. يبقى لما اجي اقول لك this is the book in which, the novel in which, a newspaper article in which. طيب she asked me where I had been to which I replied it's a secret. ايه اللي خلاني اقول to which؟ لان reply، بص reply هنا طبعا انت حافظ ان reply to، يبقى انا she asked me where I had been to which I replied it's a secret. Tomorrow I'm going to a meeting at which we are going to discuss women's role in society. الميتنج دوت small place، مكان صغير، زي ما عائشة عبد الرحمن went to meetings at which she learned to read and write زي ما اتفقنا في الليسننج بتاع اليونت. يبقى tomorrow I'm going to a meeting at which. Number 4 he says he is busy by which he really means he doesn't want to go out this evening. means هنا verb بياخد حرف الجر by. اقول لك what do you mean by؟ what do you mean by what you said؟ يبقى he says he is busy by which والتي بها he really means he doesn't want to go out this evening. جملة نمبر 5 بتيجي في الامتحانات كتيرة جدا وكانت موجودة في امتحان السنة اللي فاتت. they said something very cruel for which I think they should apologize. أنا حافظ وعارف إن apologize for، فخدت for حطيتها قبل which، يبقى they said something very cruel for which I think they should apologize. طيب خلي بالكم من حاجه مهمه يا اولاد، which ممكن تحل محل جمله كامله. يعني اجي اقول لك Queen Victoria's husband Prince Albert died in 1861. after this هنا عايده على الجمله اللي قبلها. Queen Victoria always wore black clothes. بص انا الجمله لما هاجي اشتغل بضمير وصل يبقى Queen Victoria's husband Prince Albert died in 1861 after which والتي بعدها Queen Victoria always wore black clothes. يبقى which هنا عوضت عنها مكان الجمله الاولانيه اللي هي بتقول Queen Victoria's husband Prince Albert died in 1861 after this عايده على الجمله عوضت عن this بwhich. اوكي. طيب
حروف الجر بالنسبه لضمائر الوصل من الجزئيات المهمه جدا في اليونت دوت. جزئيه مهمه جدا برضو عندي في اليونت ده يا اولاد اللي جايه اللي انا هقولها دي. بصوا يا شباب، انا لما يكون عندي بعد السبجكت الهو او الويتش جاي وراها اكتيف فيرب، يعني اجي اقول لك ذا بوي هو از بلاينج فوتبول از ماي سون، هياها بص ذا بوي بلاينج فوتبول از ماي سون. يعني انت عايز ايه دلوقتي؟ انا عايز اقول لحضرتك ان اذا جاء بعد هو فعل مبني للمعلوم من الممكن حذفهم ونضع الفعل مضافا له اي ان جي، يبقى الهو لو جاي وراها اكتيف فيرب من الممكن ان انا احذف الهو بالاكتيف فيرب واعوض عنها بفيرب بلس اي ان جي، يبقى ذا بوي بلاينج فوتبول از ماي سون اللي هي كان اصلها ايه؟ ذا بوي هو از بلاينج فوتبول از ماي سون. دي بتيجي في الامتحانات كتير قوي يا اولاد. اكزامبل تاني، ذا مان هو وركس اوتسايد is my best friend. يلا سمعوني كده، يبقى زمان working outside is my best friend. دي جزئية مهمة قوي نخلي بالنا منها في اليونت ده. جزئية نمبر 2 برضو اللي مهمة جدا، the thief who was arrested last week escaped to Alex. طيب who أو which يا أولاد لو جه وراها passive verb، who أو which لو جه وراها passive verb من الممكن إن أنا أحذف الهو بالباسيف فيرب أو الويتش بالباسيف فيرب واعوض عنها بالبي بي. يعني انا لما اقول ذا thief who was arrested last week escaped to Alex يبقى the thief arrested last week escaped to Alex. مثال اخر، the price which is written on the label is very expensive. يلا سمعوني كده، انا عايز اقول السعر الذي كتب او الذي يكتب على الليبل is very expensive، يبقى the price written on the label is very expensive. برافو. جزئيه نمبر 3 برضو اللي عندي مهمه جدا في اليونت ده، the mobile which is on the table is mine. ملاحظين هنا ان which جاي وراها is verb to be main verb، اذا جاء بعد which فعل to be كفعل اساسي من الممكن حذفهم هما الاثنين، يعني احذف which مع verb to be، فابدا اقول لك the mobile on the table is mine. اوكي، دي برضو من الجزئيات المهمه. الجزئيه الاخيره عندي النهارده في اليونت دوت، the mobile which آية bought was expensive. هنا بعد which جاي subject اللي هو آية، إذا جاء بعد which أو هو فاعل من الممكن حذف الهو أو الويتش بس، فأقول the mobile آية bought was expensive. مثال آخر، the man who I met at the hotel was friendly، يبقى the man who I met at the hotel was friendly. بص، يبقى the man I met at the hotel was فريندلي. دي 4 جزئيات مهمه جدا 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 يا اولاد في اليونت دوت، واليونت ده لازم يكون موجود عندي في الامتحان. تعالوا نشتغل بقى ونحل على هذا اليونت اللي احنا اشتغلنا عليه. هنبدا نفكر choose the correct answer from A, B, C or D. جمله نمبر 1، المنصوره is the city my grandparents were born. عندي which where who when. نمبر 2، المنصورة is the city my grandparents were born in. عندي who، عندي which where who when. أنا هسيب الجملتين قصاد بعض، نبص على الجملتين زي ما انتم شايفين تحسوهم حاجة واحدة. المنصورة is the city my parents were born، يبقى المنصورة is the city where my parents were born. تمام؟ لكن بص تحت، المنصورة is the city my parents were born in. خدت بالك من in؟ حتى انا اعملها لك بريد لاين اهو او بريد كلر زي ما انت شايف. يبقى المنصورة is the city which my parents were born in. يبقى انا اللي غلاني هتشتغل هنا وجود حرف الجر مع البليس تحول الى which، مفيش حرف الجر اشتغلت بوير. الجملة نمبر 3، the shop I visited last week has some great souvenirs. The shop I met my girlfriend last week has some great souvenirs. وعندي الاختيارات زي ما انتم شايفين، عندي when، عندي where، who، which. نبص على نمبر 3، I visited last week. I visited ايه يا شباب؟ I visited the shop. الشوب ده بالنسبة لي شيء غير عاقل، it، يبقى أنا هنا بتكلم عنه كوصف، يبقى أنا the shop which I visited last week has some great souvenirs. لكن نمبر 4، the shop I met my girlfriend last week has some great souvenirs. I met my girlfriend last week. Where did I meet my girlfriend؟ طبعا I met my girlfriend at the shop. بص هنا at the shop، عوضت عن at the shop بمين؟ برافو، بوير. فاهمين يا اولاد؟
اعتقد كده انا موضح بشكل قوي جدا امتى اشتغل مع البليس بوير وامتى اشتغل مع البليس بويتش من خلال اول 4 جمل اشتغلنا عليهم. طيب نمبر 5 This is the hotel I stayed when I was young. طيب نمبر 6 This is the hotel I stayed at when I was young. طبعا وضحت كده بالنسبة لنا I think يبقى this is the hotel where I stayed when I was young. This is the hotel which I stayed at. لوجود at هي اللي خلتنا أقول which when I was young. أعتقد كده جزئية البليس بالنسبة لوير إمتى which إمتى وضحت كده لينا. Number 7 Saturday we always play football is always a busy day for me. طيب Number 8 Saturday is the first day of the week is always busy day for me. نفس الكلام زي ما انت شايف كده وعندي الاختيارات that on which where what وفي number 8 which on which where what. نبص على number 7 Saturday كل الناس هتقول ان ده time. اوكي we always play football بنلعب كرة قدم دايما. امتى؟ on Saturday اتحذفت on Saturday عوضت عنها ب on which عوضت عنها بايه؟ on which اللي بتساوي ايه هنا؟ بتساوي when بتساوي when Saturday when we always play football او Saturday on which we always play football. لكن بص number 8 Saturday is the first day of the week. مين هو اللي is the first day of the week؟ Saturday. يعني الجملة الثانية المفروض فيها بعد السبيس Saturday is the first day of the week. Saturday ده لما أشيله أعوض عنه بإيه؟ it. يبقى أنا هنا بوصفه وصف له وبالتالي يبقى إيه؟ Saturday which is the first day of the week is always a busy day for me. أعتقد كده واضح جدا مع التايم ومع البليس. مش عايزك تتسرع وتقول على طول ان التايم هيبقى دايما وين وان البليس هيبقى دايما وير. انا وريتك دلوقتي الوير ممكن تتحول الى ويتش والوين ممكن تتحول الى ويتش في وجود حرف جر يناسب المكان ويناسب الزمان زي ما اتفقنا. يعني ايه يا مستر ناجي يناسب المكان ويناسب الزمان؟ انا قلت لك بالنسبه للمكان الاماكن الكبيره دول مدن محافظات ها ان. طب بالنسبه للاماكن الصغيره سكول بارتي ده يبقى ايه؟ ات. طيب ايام الاسبوع on. طب الشهور والسنين زي ما اتفقنا in. طيب الساعات 5 o'clock يبقى at. اعتقد كده الامور بقت واضحه جدا لينا. طيب الجمله نمبر 9 people who into Cairo every day are interested in watching its famous places. طيب نمبر 10 people into Cairo every day are interested in watching its famous places. أنا عايز أقول إيه في الاختيارات؟ أنا عايز أقول الناس اللي بتسافر للقاهرة كل يوم are interested. يبقى people who travel into Cairo every day. خلي بالك every day ده present simple. يبقى people who travel every day are interested. جيت في الجملة اللي بعدها نمبر 10 نفس الجملة بس أنا ما عنديش who travel. يبقى people who travel into Cairo every day مش موجودة. أنا اتفقت معاك إن الهو لو جاي وراها active verb بنعوض عنها بإيه؟ verb plus ing. يبقى people traveling into Cairo every day are interested in watching its famous places. أعتقد كده واضح جدا. بص على نمبر 9 ونمبر 10 people who travel into Cairo every day are interested. بص نمبر 10 people traveling into Cairo every day are interested in watching its famous places. جملة number 11 I attached a photo of my family to the email which to my friend Thomas. طيب I attached a photo of my family to the email to my friend Thomas. طيب الجملة I think واحدة. الجملة number 11 I attached a photo of my family to the email which أنا عايز أقول الإيميل اللي ايه؟ اللي ارسل ولا ارسل؟ اللي ارسل. يبقى which was sent. which was sent. It's okay. هنا which جاي وراها passive verb. اتفقنا مع بعض ان who او which لو وراها passive verb اعوض عنها بايه؟ البي بي. يبقى I attached a photo of my family to the email يا ولاد sent to my friend Thomas. طيب نبص على number 13 the man who next to me had a brown jacket with a man
next to me had a brown jacket. اعتقد كده بقت واضحه بقى. زمان who was sitting to me had a brown jacket. زمان sitting next to me had a brown jacket. Okay. Number 15, I will never forget the food which I had in Alex. which I had in Alex. يبقى I will never forget the food I had in Alex. I will never forget the food I had in Alex اللي كان أصلها number 15. I will never forget the food which I had in Alex. فلازم تقرأ ولازم تبقى مركز قوي. We didn't believe. أعتقد ده verb ها. احنا اتفقنا مين اللي بيجي قبلها verb. يبقى we didn't believe what the servant had said about the robbery last week. We didn't believe all that. all هنا بتعوض عن الحاجة اللي أنا بتكلم عنها. لكن بص نمبر 17 we didn't believe what. يبقى قبل what لازم يكون عندي verb. we didn't believe what Mr. ناجي said مثلا يعني. we didn't believe all that the servant had said. Okay. Number 19 the money which in the robbery was never found. ونمبر 20 نفس الكلام the money in the robbery was never found. يبقى the money which was stolen in the robbery was never found. يبقى the money stolen in the robbery was never found. Okay. طيب تعالوا نتعامل مع yesterday number 21 I played a long game of tennis with my brother made me very tired. مين اللي made me very tired؟ I played a long game of tennis with my brother. Okay. which made me very tired لأن اللي تعبني اللعب مع أخويا. طيب Adam and محمد spent the whole time arguing annoyed their mother. which annoyed their mother. آدم ومحمد spent the whole time arguing دايما بيتخانقوا مع بعض فده بيضايق مامتهم. يبقى this annoyed their mother. شلت this وعوضت عنها which زي ما اتفقنا which annoyed their mother. Okay. جملة number 23 my best friend lives in England is studying English at Oxford University. يبقى my best friend who lives in England. لكن my friends lives are in danger must be protected. lives اللي في number 24 يا أولاد معناها حياة جمع حياة life. يبقى my friends whose lives ارجع فوق لنمبر 23 who lives verb بمعنى يعيش يبقى who lives. لكن اللي بعديها نمبر 24 whose lives. طيب عندي نمبر 25 he made a shameful mistake كانت في امتحان السنة اللي فاتت. he apologized يبقى for which he apologized. I had an uncle in Germany from whom I borrowed some money. Okay. طيب الجملة نمبر 27 I didn't understand what the teacher had explained. ليه؟ لأن أنا عندي understand ده بالنسبة لي verb. يبقى أنا I didn't understand what the teacher had said. The reason why I don't like Rami is because he is selfish. Okay. طيب الجملة اللي بعدها محمد صلاح plays for Liverpool is the best player in England. وعندي عادل إمام plays are funny is the best comic actor in Egypt. خلي بالك plays اللي فوق في 29 بتدي معنى يلعب. يبقى محمد صلاح who plays. لكن عادل إمام plays هنا بمعنى مسرحيات. برافو. يبقى أنا ده نون. يبقى عادل إمام whose plays are funny اللي هي his plays. شلت his وعوضت عنها whose plays are funny. أوكي يا أولاد. طيب Zwill's work which had up much of this personal life is still appreciated today. الجملة دي موجودة في listening بتاع unit 4 عيشة عبد الرحمن. her work which had taken up much of her personal life is still appreciated today. يبقى يشغل من الوقت بمعنى take up مهمة جدا وكانت في امتحان السنة اللي فاتت. اوكي. الجملة اللي جاية number 32 دكتور عيشة was her degree in 1939 and joined the university staff as a research assistant. يبقى دكتور عيشة was awarded her degree in 1939 and joined the university staff as a research assistant. الجملة number 33 Nightingale opened School of in London. Florence Nightingale انتوا عارفين انها the founder of nursing مؤسسة التمريض. وخلي بالك ان في verb found الباست بتاعه
founded، وعندي foundation طبعا انتوا عارفينها مؤسسة، يبقى نايتنجيل opened a school of nursing. عايزين نخش على جرامر يونت 6 علشان نلحق نشتغل عليه يا اولاد، معلش لان احنا وقتنا بقى قليل جدا. هنبدأ نتكلم عن الجرامر بتاع يونت 6 اللي هو عبارة عن الهو، السو، والساتش، والانف، والتو. قبل ما نبدأ اليونت دوت يا اولاد عايزين نركز في حاجة مهمة جدا، اوكي؟ الادجكتيف ناون. الادجكتيف لما بجيب وراه ناون، لما باجي اقول ولد شجاع، نبص كده مع بعض هنبدأ نقول a brave boy. طيب لو خليت البوي دوت بقى بلورال جمع بقى countable، فقمت قايل brave boys. طيب an enormous mountain، enormous mountains، important information، good news، delicious cheese. انا عايزكم تركزوا قوي هنا. يونت 6 احنا هنتكلم عن السو، هنتكلم عن such، هنتكلم عن enough، وهنتكلم عن to، اوكي؟ طيب الادجكتيف لما followed by noun، لما تتبع باسم، لازم تشوف انت الاسم دوت singular ولا countable ولا uncountable. بص كده معايا تاني، لما يكون عندي بوي قمت قايل a brave boy، لازم تسبق بايه او an enormous mountain، لما جمعتها وعملتها plural countable بقت brave boys، بقت enormous mountains. طب information كلمة uncountable، uncountable ما بيتحطش قبله ولا ايه ولا uncountable، الاسم الموصوف uncountable ما يتحطش قبله ولا ايه ولا فابدا اقول important information، good news، delicious cheese. دي حتة مهمة جدا قبل ما نبدأ نشتغل على جرامر اليونت. so that لازم يتحط في ما بين السو ما بين الذات الادجكتيف او الادفيرب، اوكي؟ طبعا انتوا عارفين ان الادجكتيف describes النون والادفيرب describes الفيرب. for example اقول لك that cake was so nice that I will have another one. هنا so nice that. طب they walked so slowly، هم walked ازاي؟ slowly ده adverb، اوكي؟ يبقى they walked so slowly that they missed the train. يبقى ما بين السو وما بين الذات بنحط الادجكتيف او الادفيرب بس. طيب such، عندي such that، ما بين الساتش وما بين الذات لازم احط الادجكتيف بلس النون، اوكي؟ وقبل الادجكتيف بقى لو النون ده سنجلر هنحط الايه او الان، اوكي؟ لو النون دوت بلورال اللي هو كاونتبل او uncountable مش هيبقى موجود قبله ولا الايه ولا الان. For example we use such before an adjective followed by a noun. For example اهو it was such a useful book that I read it twice. طارق is such a friendly person. واخدين بالكم؟ that everyone likes him. They are such nice shirts that I wanted to buy them. It was such important advice that I always gave to my son. خلي بالك هنا انا عايزك تبص اللي محطوط ما بين الساتش وما بين الذات، لازم يكون عندي adjective وناون، وقبل الادجكتيف والناون هنحط يا اما ايه يا اما يا اما مش هيكون فيه ولا ايه ولا طبعا لو الاسم singular مفرد زي ما قلت a useful book a friendly person اتحطت الايه، اوكي؟ طب nice shirts ده countable اسم جمع. طيب important advice هنا كلمة uncountable ما بيتحطش قبلها ولا ايه ولا اوكي؟ فقمت قايل nice shirts وقلت important advice. دي من الحاجات اللي بتيجي في الامتحان كتير جدا. عندي enough بقى بمعنى كافي to والانفينيتيف، بيجي قبل enough الادجكتيف او الادفيرب. لما اقول لك حمدي is tall and fast enough to be very good at basketball. حمدي is clever enough to answer the difficult questions. عندي to ما بين التو والتو بنحط الادجكتيف او الادفيرب وبعديها طبعا الانفينيتيف. فانا ابدا اقول the sea is too cold to swim in. The coffee was too hot to drink. اوعى تقول to drink it، شلت it، اوكي؟ يبقى the coffee was too hot to drink. اجي اقول لك the exam الامتحان is too difficult to answer، بعد الشر طبعا. اقول لك the exam is not easy enough to answer. في ناس بتلخبط كتير ما بين حتة enough و to. المعنى اللي هيفصل enough بمعنى كافي، to بمعنى جدا جدا لدرجة النافية يا أولاد. It's okay. بص كده على الإكزامبل تاني. The coffee was too hot to drink. Can I drink it? Of course I cannot drink it. يبقى احنا دلوقتي اشتغلنا على so, such, to, enough. هنبدأ نحل ونشوف الجملة number 1.
Choose the correct answer from A, B, C or D. She is creative person that she can solve any problems. كانت في امتحان السنة اللي فاتت. She is creative person that. شفت that؟ طيب creative person واحد صح؟ يبقى such a creative person. Okay? Number 2 يا ولاد. This film is دي موجودة في النماذج الاسترشادية. This film is interesting that. طبعا ده adjective يبقى so interesting that I watched it twice. Number 3 this man is wealthy to buy this new villa يبقى this man is wealthy enough to buy. احنا بنحل من قبل ما نشوف choices زي ما انتوا المفروض فاهمين. جملة نمبر 4 this fence is high to climb يبقى this fence is too high to climb. السور دوت too high to climb يعني أنا I cannot climb it. It was an interesting book that I recommended it to my son. دي موجودة في النماذج الاسترشادية بتاعت السنة دي يا ولاد برضو. It was an interesting book that ده adjective وراه noun. اوكي an interesting book يبقى هنقول so ولا هنقول such؟ ها برافو. It was such an interesting book that I recommended to my son. Number 6 عمرو is intelligent to understand the most difficult question يبقى عمرو is intelligent enough to understand the most difficult questions. عمرو is intelligent enough to understand the most difficult questions. ربنا يكرمكم زي عمرو. The questions were to finish. طيب نشوف كده الاختيارات. So difficult, enough difficult, such difficult, too difficult. يبقى the questions were too difficult to finish. يعني we cannot finish the questions من كتر الصعوبة بتاعتها. Okay? Number 8. It was a dark place that we can see. A dark place طبعا the adjective plus noun يبقى such a dark place. The exam is for her to pass. طيب الإكزام is easy for her to ولا too easy ولا easy enough for her ولا so easy for her. خلي بالك هنا في for her يبقى الإكزام is. ها يا ولاد سمعوني كده برافو. الإكزام is easy enough for her to pass. easy enough for her to pass. الامتحان سهل بشكل كافي لكي تحل. وان شاء الله الامتحان هيكون سهل واليونت دوت لازم هيكون موجود واللي اشتغلنا عليه النهارده لازم هيكون عليه جملتين او 3 كمان في الامتحان. This car يا ولاد is for me to buy. طيب this car is ايه رأيكم؟ cheap enough for me to buy. This car is cheap enough for me to buy. رخيصة بشكل كافي. طيب the main dish was good that. good adjective بس يبقى the main dish was برافو أنا سمعت so good that she ordered another one. This old man is strong to work well يبقى this old man is strong enough to work well. Number 13 الجملة دي يا ولاد بتيجي في الامتحانات كتيرة جدا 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 والناس اللي مذاكرة عارفة انها موجودة في الليسننج بتاع يونت 6 اللي هو work life balance. واليونت ده من اليونتس المهمه جدا ويا ريت نكون مذاكرين الفوكاب بتاعه بشكل كويس قوي والليسننج بتاعه والريدنج لانه بيتكلم عن موضوع مهم جدا advantages و disadvantages of freelance work. مزايا وعيوب العمل المستقل. عندك في الليسننج 5 speakers كل واحد بيتكلم عن المزايا والعيوب بتاعه العمل المستقل. وفي الريدنج اتكلمنا عن الورك لايف بالانس ان لازم يكون في بالانس ما بين الورك والبرايفت لايف بتاعت حضرتك. فخلي بالكم من اليونت ده قوي. فنبص على الجمله نمبر 13 بتقول there are times when people cannot work to live comfortably. طيب في مرات كتيره جدا people cannot work. ها انت لو قاري listening على طول هتقول hard enough. في اوقات كتيره جدا people cannot work hard enough to live comfortably اللي هو يعيش بشكل مريح يبقى ما بنقدرش نشتغل hard enough. لما اجي اقول he works hard يعمل بجد. ف hard adverb بمعنى بجد. لكن لما اجي اقول
في ناس تلخبط ما بين hard وما بين hardly، دي حاجة ودي حاجة تانية خالص. بص he works hard، هو يعمل بجد، ربنا يكرمكم جميعا، we must work hard. لكن hardly negative، يعني أنا أقول he hardly works، he hardly studies، ده مش بيذاكر. hardly من أحلى أنواع النفي يا جماعة في الإنجليش، إن يقابلك في الجملة hardly أو rarely أو scarcely أو seldom أو little أو few، كل ده negative. يبقى أنا هنا number 13 there are times when people cannot work hard enough to live comfortably. Number 14 he was to go anywhere he was too tired to go anywhere. I worked long hours that I fell asleep immediately. long hours adjective وراها noun اهي، يبقى such long hours، ودي برضو موجودة في الليسننج بتاع اليونت. such long hours that I fell asleep immediately. It is to swim in the sea، يبقى it is يا ولاد warm enough. they were number 19 دي جملة مهمة جدا هنختم بيها النهاردة. they were close to winning that everyone felt disappointed with the loss. من التركات المهمة جدا في سو يا ولاد، احنا اتفقنا ان سو وذات بنحط الادجكتيف، بيبدأ يحط جملة هنا اعتراضية ويبعد الذات شوية ويحط الادجكتيف فيها to. close to دي adjective بمعنى قريب من، يبقى they were so close to winning that everyone felt disappointed with the loss. خلي بالك ذات بص جاية بعيدة بعد close to winning. close to winning يعني قريب من الفوز، يبقى they were so close to winning that everyone felt disappointed with the loss. ودي كانت موجودة في النماذج الاسترشادية السنة اللي فاتت. بكده ان احنا النهاردة نكون يعني ذكرنا شرح موجز وملخص ليونت 4 واليونت 6. اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا النهارده. يا ريت نحل كتير يا اولاد ونذاكر. see you next time ان شاء الله. goodbye.